باهي، عسلامتكم. ال séance هذه باش نقراو على anémie hémolytique auto-immune. Donc anémie hémolytique نعرفوا déjà معناتها، auto-immune donc ال mécanisme نتاع الانيمي هذه هما des anticorps contre les globules rouges نتاعك. باهي، donc باش نفهموا les globules rouges هذوما شنو باش يصير لهم، لازمنا révision صغيرة على ال immuno. Donc في ال immuno عندنا حاجة اسمهم les cellules phagocytaires، اللي هما les cellules اللي يبلعوا، اهمهم ال macrophage اللي تراو donc كرتون ليلها قدامكم في التصويره، اللي هي ال cellule اللي الشيء نتاعها خارج وتحب تاكل، donc ديما جيعانه وتحب تاكل. Donc كيفاش تجم ت stimuler ها وتخليها تمشي تاكل اكثر؟ اذا كان تلقى حاجة عليها anticorps. Donc هي كي تجي مثلا كعبه globule rouge كيما هكا تلقى عليها anticorps، بالنسبة ليها تقول كعبه globule rouge صبيت عليها شوكولاتة باش تراها بنينه اكثر. Donc كيما ترى في التصويره، what is that؟ looks like food. Donc باش تمشي تاكلها. Les anticorps اللي يعملوا الشيء هذايا en général هما de type IgG. Donc فين ما باش تلقى ال globule rouge عليها IgG باش تمشي تاكلها. Donc هذا ال processus نسميوه ال opsonisation. Donc هذه حاجة يعملوها les anticorps، ولكن فما حاجة اخرى يعملوها اللي هي l'activation تاع ال complément. L'activation تاع ال complément زاده تصير ب les IgG. Donc une fois عندك globule rouge كيما هكا اللي هما يتفكسيو عليها deux IgG بحذا بعضهم، donc لازمهم يبداو لاصقين بعضهم كيما تراو في التصويره. فما molécule كبيرة اللي هي باش تجي تلصق بهم اللي هي C1. Donc لاحظوا C1 molécule كبيرة اللي هي بتجي تلصق ب les deux anticorps هكوما وباش تخدم donc ثنيه، donc cascade نسميوها ال cascade classique نتاع ال complément. الهدف نتاعها انه باش تفلق لي كعبه globule rouge. بالطبيعة ال complément في الدورة نتاعو في الحياة ماهوش انه يفلق لك les globules rouges نتاعك، معناها الواه، معناها هو normalement في الدنيا supposé يفلق لك les bactéries، اما هذه réaction auto-immune. Donc هوني ال complément قاعد يخدم لك contre les cellules نتاعك. به، donc هال cascade classique شنو باش تعطي لك؟ Donc كيما قلنا ال cascade هذه تبدا ب deux anticorps لصقوا بحذا بعضهم. Donc هوني نحكيو على des anticorps de type IgG باش تراو انه القصة مختلفة كي نحكيو على les IgM. به، donc ال cascade هذه باش تخدم باش توصل تصنع لي حاجة اسمها C3b. ال C3b هذايا في حد ذاته هو opsonisant. Donc كيما قلنا ساعة كيما الشوكولاتة فوق ال globule rouge، donc باش يزيد يفوحها اكثر واكثر. ال réaction تاعي تنجم تقفوني ولكن تنجم تكمل لي وتصنع لي حاجة اسمها donc ال complexe d'attaque membranaire. شنو هو ال complexe d'attaque membranaire؟ Complexe d'attaque membranaire هو ها structure هذيا اللي هي تراها composée بال facteur نتاع ال complément C5، C6 حتى C9، واللي هي باش تحفر حفره في كعبه ال globule rouge. بالطبيعة كعبه ال globule rouge ما تنجمش تعيش وعليها حفره، donc باش تغفق وتموت. Donc en général l'activation تاع ال complément على ال globule rouge باش يعطينا une hémolyse intravasculaire. علاش؟ على خاطر كعبه ال globule rouge باش تحفر فيها حفره وهي وسط ال vaisseau، donc باش تغفق غادي وباش تموت. Donc هذه هي donc l'activation تاع ال complément. توا باش نحكيو على ال IgM، اش فيها spécial؟ ال IgM كيما تراو c'est une forme pentamérique، جهامه كيما تراو، donc فيها تقول خمسة كعبات IgG. الجهامه هذه تنجم تخليها تنجم ت activer ال complément اكثر. تتذكروا الساعة قلت لكم لازم deux anticorps بحذا بعضهم يلصقوا باش نخدموا ال complément. تفرج الجهامه هذه تقول متكونه من خمسة anticorps، donc بالطبيعة باش تخدم لي ال complément احسن. من جهة اخرى ال structure الكبيرة نتاع l'IgM اذا كان من كل جهة تشد لي كعبه globule rouge تنجم تعمل لي une réaction تاع agglutination، وين باش تولي عندي شبكة تاع des globules rouges اللي هما donc liés مع بعضهم ب les IgM. Donc les IgM هما كيما الخيوط نتاع الشبكه، و donc والعقد نتاع الشبكة هذيا هما كعبات les globules rouges. به، donc هذه هما les caractéristiques نتاع les IgM.